هذا الميكرو. رايه رايه. زعما هذا الميكرو اللي يزيدو، اللي كيسمعني يزيدو باش ديرو. زعما هذا الميكرو هذا، زعما هذا الميكرو. 1 2 3. اش كاين؟ اش كاين اليوم؟ الحفلة داز زوينه، الحمد لله، داكشي داز يا سلام عليك. راكم كما شفتوا من الاحسن الكونسيرات اللي دوزنا في هذه الفترة هذه، حتى هي كان منهم هذا ال festival ديال القنيطره نيت، مع بزاف ديال les festivals اللي دوزنا. الصوت مشى في ال concert. اه، مشى لنا اخويا الصوت. الصوت مشى في ال concert. شوف، من احسن les concerts اللي دوزنا في هاد la tournée ديال الصيف، درنا بزاف ديال المدن، لا من ناحية ديال التنظيم لا من ناحية ديال التفاعل ديال الجمهور، الحمد لله داز داك الشيء مزيان. La scène، حنا من 2000 وحنا تنطلعوا la scène، الحمد لله عندنا واحد l'expérience اللي تخلينا نطلعوا قدام اي جمهور ونبريزونطيو احسن ما عندنا. واليوم عطينا احسن ما عندنا والجمهور ردنا داك الشيء باحسن طريقه. شكرا بزاف للمنظمين اللي فكروا فينا وعيطوا لنا، وتنتمناو ان هذا المهرجان يزيد يكبر. وراه تبارك الله زعما التفاصيل كاملة مضبوطه، كل شيء مزيان، le son، التنظيم، كيفاش رحبوا بينا. نتمناو كل مدينة يكون عندها مهرجان بحال هكا. مرحوم، ما بقيتوش كتغنيو بزاف والبومات جداد؟ لا، دوك تيجيو الفناير ان شاء الله. وسولوا هذا المرحوم. السؤال هادو اش كاين؟ والله يرحمه ما إن شاء الله. توفى لنا حد اخويا، الحمد لله. عز الدين دار اختيار شخصي انه ينفصل من المجموعة ومشى للديار الامريكية يعيش ويدير حياته ويدير وليد. كما قال، هو دار الاختيار ديالو ومشى عايش في ميامي دابا. اللي غادي يخرج وكاين ال projet ديال واحد ال mini album عندنا قريب ان شاء الله، نخدموا فيه في المدرسة باذن الله باش نكون عندنا واحد الترويج. يا سلام يا سلام، جمهور يا سلام. ال clash ما بين الروافد يبقى سوقهم هذا، كل واحد كيفيز. لا، ال clash ديما كان من شحال هذيك، غير هو دابا كل واحد كيفاش كيشوف كل المنظور واحد ديالو. فهمتي، ما عندك ما تقول، بنادم تيتكلاشاو بيناتهم، alors عادية في الراب، هي عادية في الراب. يعني كاين ال clash داخل في ال culture ديال الهيب هو ال clash، ما بغيناش يفوت واحد الحد ديال بنادم تيدخل في داكشي د العائلات ولا يولي داكشي بحال، خليوه في نطاق اللعب في ال terrain ديال الهيب هوب. في نطاق الفن. اللي عنده شي واحد شي حاجة يحطها الاخر يكون احسن منه techniquement، بزاف د اللعيبات في les paroles. ها كيجيونا زويونين اخويا. حنا راه من الاول ديالنا درنا هادشي هذا باش نحلوا الباب الراب المغربي باش يولي كاين في البلاد وتحط كانه فن مغربي يتحط في البلاد. هما الدراري جاو مورانا مكملين الطريق، اللهم لك الحمد، عاجبنا الحال. ويزيدوا عاوتاني جاية génération موراهم عاوتاني ان شاء الله واعرين، تا هما واحد الدراري صغار راه طالعين، وهذا الشيء تيبشر بالخير. غير بغيناه يكون ذاك النطاق النقي، في النطاق ديال حنا دولة محافظة مسلمه، يخليوه نقيقي باش يسمعوه الناس كبار، ناس صغار، نا كل شيء، وتيبقى داك الشيء الاختيار ديال البنادم كيما بغى هو الاختيار ديال الجمهور ديالو اللي بغى يسمع. قول الحبيب قول. سير الحب ما كاينش وصفه سحريه، كان juste انهم الدراري بداو في حومه وحده، بداو بواحد الحب ديال الفن، بداو الصحبة. بصحبه، بداو بعشره، ما بداوش على منفعه، وشي كيعرف شي والعائلة كتعرف شي وشي كيدخل عند شي، donc داكشي كبر وتنمى، عاد جات الموسيقى وعاد جا الفيلم من بعد وعاد جات الشهرة من بعد. donc واقيلا الساس و la base كان صحيح، داكشي علاش الحمد لله لحد الان مازالين مجموعين. انا هو ولد حومه، ولد الدار الكبيره، ولد سيدي عمر، خالق تمايا قصر شعشاع، اللهم لك الحمد. يا سلام عليك، حدا الصور الاسماعيلية، يا سلام عليك. هو هادشي واقيلا قديم شي شوية، لا؟ هي ولكن حنا ونعمان الحلو كيبقى واحد الفنان كبير اللي حنا كنحترموه، واخا هو بحال بعض المرات واقيلا يقدم يحترمش هذا الفن ولا يتفاوت عليه، ولكن الاحترام ديالنا حنا والتربية ديالنا كتخولنا خصنا نحترموا الناس كما كاينه. الفن تيبقى فن ومن بعد هو كيتحمل المسؤولية. تربيتنا كتعطينا خصنا نحترموا الناس كما. نقدروش نتطاولوا على انسان حنايا، هادشي اللي كاين. اش كاين مهرجان مدينة؟ كيفاش جاكم هاد التنظيم هذا وكيفاش جاكم جمهور مدينة القنيطره؟ الا يمكن لي نجاوب على السؤال هذا. الصراحة الله من ناحية التنظيم، من ناحية شفنا حجم المواد بكل موضوعية في كل ما يتطلب الامر باش ان يكون مهرجان المستقبل. الله كيفاش غادي يكون المسيرة ديالو. حنا كنشوفوا الحضور ديال الجمهور، كل ما هو تقني، كل ما هو اداري، انه مهرجان ناجح 100%. نتمناو ان شاء الله ان البقية تكون احسن. نقدروا نشوفوا اش كاين سنة 2026 ان شاء الله؟ تيبقى داكشي اختيار المنظمين، ما نكرهوش، ولكن اذا كانوا ناس اخرين غتكون مسالة عاديه، حيت كاين بزاف الفنانة وتكون واحد la rotation اللي هي صحيه. اش كاين؟ شفنا اليوم البستوني ديال فريق النادي القنيطري وغنى الحلالة بويز. شفتوا فريق جمهور حلاله بويز، فريق النادي القنيطري؟ انا غادي نهضر على ال basket وحلاله بويز، يعني كيشجعوا جميع الفئات ديال الرياضة وجميع جميع les sections. ال basket انا كنعرف الدراري بزاف، كنعرف بان النادي القنيطري داز من واحد الفترة اللي هي صعيبه، ما يستاهلش، كان غير خطا تقني كبيرة تاريخيا. عطينا لعابه كبار، منهم اللعابه ديال المنتخب حاليا، منهم سي زويته مثلا على سبيل المثال. كاين دراري واعرين والفرقة كتخبط بعض الاشكالات. نتمناو المسؤولين، الصحافه، الجمهور يقوم بهذه الفرقة باش ترجع للواجهة والمكانة الطبيعية ديالها. نعم. هز الصوت ديالك عباك. مؤخرا. خويا شوف دابا الشيء ان الراب المغربي يدخل للبيوت هادشي شحال هادي، يعني ملي بدينا 2006 يعني كنا تنديروا les prime time في دوزام، السهرات ولاكم بيك غنى في النغماوات، يعني كان في التلفازه داخل. فهمتي شنو بغيت نقول؟ دابا المسؤولية ديال الاباء، مسؤولية ديال الاباء. عارف مثلا شي حاجة فيلم مثلا فيه شي حوايج ما هماش، ما نخليش ولدي يتفرج مثلا. تبقى الاختيار ديال الجمهور، ان مثلا التلفازه تختار انها دوز شي حاجة فيه مثلا كلام نبي ولا شي حاجة، خاص يكون هي تحذير مثلا بان هنا راه كاين شي هضره مثلا اللي تقدر تجرح الناس ولا الناس الدراري زعما الصغار ولا شي حاجة. الراب تيبقى واحد الفن اللي هو حر، ما يمكنلكش دير له واحد les codes تقول ولا بد خصك دير هكا ولا هكا، ولا صحة خصو يدخل مثلا خارج من الزنقه، ولا خصو يدخل العائلة. كاين اللي عنده اختيار بان عنده واحد الفئة منيش عليها، ما باغيش هو يدوز لا في التلفازه لا والو. الا جات التلفازه وهي اللي دوزات والتلفازه تتحمل ذاك المسؤولية. راب دابا الحمد لله شوف متنوع جدا، كاين اللي بتختار الهضرة بلا تختار الهضرة، تيهضر على مواضيع ديال بصح، كاين اللي مديور غير ال divertissement. الحمد لله دابا راب شوف الموسيقى رقم واحد في المغرب، يعني هادشي ب les chiffres وبالاعداد، يعني هي اللي مسموعة بزاف. وهادشي الا كاين راه حيت تتعجب واحد الجمهور سواء صغير ولا كبير، وكاين دابا بزاف ديال la variété، donc اللي ما بغاش يسمع هادي يسمع هادي وهي غادي. ها برافو عليه، برافو عليه، الدري مزيان، وصل عاوتاني لواحد المراحل وحده اخرى، دار شي حوايج اللي ما تداروش. يعني chapeau chapeau bravo. واش اي واحد فينا يقد يكذب بلا السيد ناجح؟ ها من بعد واحد يبغي. كما قلنا لك حنا من الاول درنا هادشي باش يتحل الباب ديال الراب ويزيدوا الدراري الاخرين اللي غيجيو مورانا يزيدوا يحلوا بيبان اخرين، فهمتي؟ وحنا هادشي اللي بغينا الراب المغربي يولي عالمي، وهادشي اللي باغي ان شاء الله، وان شاء الله غادي يكون. وشكرا لكم الصحافة كاملين، و merci beaucoup، دوزنا معكم نهار زويون. صافي شكرا. اخويا حنا ما داخلينش هادشي باش غنمشيو حنا نجمعوا هاد الدراري يديروا groupe ولا شي حاجة. ان شاء الله الراب كاينين دراري سولو كذا، ونتمناو من الله تكون شي groupe عاوتاني يخرج من هنا الفوق. شكرا لكم. واخويا انا بات.